فريدة هي ابنة عائلة غنية ومعروفة في أنقرة، حتى أنه عند وصول بنات عائلتهم إلى سن السادسة والسابعة يتلقون تعليما خاصا من طرف معلمة تعلمهم كيفية الجلوس والأكل والتحدث، ويتعلمون اللغة الفرنسية ويتحدثون بها وكأنها لغتهم الأم، حتى أن فريدة تصبح لاحقا معلمة لغة فرنسية. وكونها ابنة عائلة غنية ومن طبقة النبلاء فقد كانت جميع الأنظار عليها. السيد عادل كذلك يكون ابن عائلة غنية، وسلالته كلها عبارة عن قضاة وحكام مقاطعات، وعائلته ذات نفوذ كبير. التقى السيد عادل بالسيدة فريدة ووقع في حبها، وبعد اتفاق بين العائلتين يتم الزواج، لكن لم يرزقا بطفل بعد زواجهم بالرغم من كل العلاجات والأدوية. في النهاية تنجب السيدة فريدة طفلة بالرغم من أنها بلغت سن 40. قامت بتسمية ابنتها باسم جونيش والذي يعني الشمس، كونها تعتبر ابنتها الشمس الذي أضاف النور إلى حياتهم. منذ ولادة جونيش كانت تتلقى الاهتمام والحب من طرف والديها، كونها الابنة الأولى والوحيدة لهم، وكانت مثل قرة عينهم. كانت فريدة تهتم بتعليمها جيدا، وقامت بتعليمها اللغة التركية التي كانت هي لغتهم الأم، بالإضافة إلى اللغة الفرنسية. عندما وصلت جونيش إلى المرحلة الإعدادية ينتقل خالها أي أخ السيدة فريدة إلى أنقرة لأجل دراسة القانون في الجامعة، فتقوم فريدة بإحضار أخيها للعيش معهم في البيت، كون منزلهم كبير للغاية ويتسع للجميع، وأيضا لكي تستطيع الاعتناء بأخيها. قد كان أخو السيدة فريدة شخصا متواضع ومحترم وخجول لدرجة أنه لم يكن يرفع رأسه عن الأرض عند وجود السيد عادل، لكن عندما وصل إلى الصف الثاني في الجامعة حصل ما لم يكن في الحسبان، والذي دمر حياة العائلة بأكملها. كانت جونيش ابنتها البالغة من العمر 14 عاما تعيش علاقة مع خالها الذي يبلغ في العمر 22 عاما وقتها، وأصبحت حاملا منه. كانت جونيش مجرد طفلة، لذلك لم ينتبه أحد إلى حملها إلا بعد فوات الأوان، بعد أن وصلت إلى الشهر السادس. تنهدم حياة السيدة فريدة فوق رأسها، فابنتها حامل من أخيها الذي هرب واختفى تماما. فور معرفة السيد عادل والسيدة فريدة بالأمر ينتقلون فورا إلى إسطنبول قبل أن يلاحظ أحد حمل جونيش، ولأنها كانت في الشهر السادس من حملها فكان من المستحيل القيام بعملية إجهاض، وأيضا كان هناك خطر على حياة جونيش، وكونها ما تزال طفلة ولبنيتها الضعيفة تموت مباشرة بعد إنجابها لطفلتها نالان. ومجددا تعيش فريدة صدمة أخرى وتنتهي الحياة بالنسبة لها تماما. بعد وفاة جونيش يدخل السيد عادل وفريدة في حالة حزن أبدية، وتتغير حياتهم كليا لدرجة أنهم قاموا بترك الطفلة الصغيرة نالان في المستشفى، وبعد 15 يوم يتصل المستشفى بالسيد عادل ويطلبون منه استلام الطفلة، أو سوف يتم تسليمها لجمعية حماية حقوق الطفل أو الميتم. وهنا تتدخل أخت السيد عادل ويأخذون الطفل من المستشفى. عائلة السيد عادل التي عرفت بالحقيقة تطلب منه أن يطلق فريدة ويتركها، أو سوف يتم حرمانه من الممتلكات ومن حقه في الميراث، لكن السيد عادل يرفض ترك زوجته ويتنازل عن حقه في الميراث لينتقل بعد ذلك مع زوجته إلى بيت آخر، وينتقلون من حياة الرفاهية والطبقة المخملية إلى حياة متواضعة وبسيطة، ويعيش حياته عن طريق راتب تقاعده فقط. بسبب المأساة التي حدثت لم يكن يرغب أي أحد من كلا العائلتين بأخذ نالان، وحتى أنهم يعتبرونها ملعونة. والسيدة فريدة كانت بالأصل قد قطعت علاقتها بعائلتها وأقربائها وجميع أصدقائها عند انتقالها من أنقرة إلى إسطنبول، ومنذ ذلك اليوم أصبحت امرأة متهجمة لا تبتسم أبدا. اللحظة التي ولدت فيها نالان فقدت فريدة ابنتها الوحيدة جونيش التي كانت تبلغ وقتها 15 عاما. بعد إحضار الطفلة نالان إلى البيت يقومون بإحضار مدبرة منزل لكي تهتم بالبيت وبنالان أيضا، حيث أن السيد عادل والسيدة فريدة لم يكونوا يهتمون بها أبدا ولم يلمسوها حتى، بل كانوا يشعرون بالاشمئزاز منها. كانت نالان تشاهد العالم الخارجي من خلال النافذة فقط، لأنه لم يكن يسمح لها الخروج من البيت إلا لأجل الذهاب للمدرسة فقط لا غير، وكان يتم غسل ملابسها الداخلية في مياه مغلية ويتم تطهيرها. وفي تلك الفترة أصبحت السيدة فريدة متدينة أكثر وتقرأ القرآن كل يوم وتصلي دائما. بعد تخرج نالان تتزوج بسيدات، وبعدها بسنة واحدة يموت السيد عادل بسبب نوبة قلبية، وتحدث مواجهة بين نالان ووالدتها، أو بالأحرى
جدتها فريدة التي تفرغ كل كرهها وغضبها وحقدها على نالان، وتخبرها أنها في اليوم الذي ولدت فيه كانت سعيدة، أنها كانت أمانة ابنتها. في نفس الوقت كانت تكرهها لأنها كانت خطيئة أخيها، وأن في كل مرة تنظر إلى وجهها تتذكر غونيش وكل ذلك الظلم والمعاناة، ولم تقدم لها أي شيء سوى المعاناة، وطلبت منها عدم المجيء إليها مرة أخرى ولا الاتصال بها، وأنها لا تريد رؤيتها أبدا، وتتمنى لها أن يكون طريقها مفتوحا ولكن لتبقى بعيدة عنها، ثم تقوم بطردها. وكانت تلك هي اللحظة التي تعرف فيها نالان الحقيقة. بعد مرور مدة تقوم فريدة بشرب كمية كثيرة من الأدوية وتقدم على الانتحار. تجدها نالان التي كانت برفقة عمتها وتدخل في حالة صدمة بعد رؤية والدتها منتحرة، وتشعر بالذنب لأنها لم تستطع إنقاذها. تقول نالان أنها ذلك اليوم رأت ابتسامة على وجه والدتها المتوفاة، والتي لم تراها تبتسم أبدا في حياتها كلها من قبل. لقد كانت أول مرة ترى فيها تبتسم. ربما كانت سعيدة لأنها سوف تجتمع أخيرا بابنتها غونيش.